اليوم عندي ورشة ويا سولين. سولين هو منتجات تكون طبيعية مال skin care، مال بشرة ومال شعر، بس الورشة اليوم هي انه احنا نسوي ال gloss الخاص بينا، فاكيد راح اني اسوي هذا اللون. فخلي اشوفكم شنو راح البس. فالدنيا حارة، فلبست هذا ال strapless البيجي، لبست وياه هذا الجاكيت الصغير الململم اللي يخبل، بما انه احمر ولونه ترند فحبيت انسقهم هيجي، وراح البس حزام اكيد، واكيد سويت هاي الحركة مال الحزام حتى البنطلون مالتي ما ينصل، وصرت انسان كلش cute. ولبست هاي التراجيات الصغيرة، تجنن، اموت عليها اني. وهذا ال outfit النهائي مالتي. الجو يصمت صمت، فما راح البس لا جاكيت ولا اي شي، بس هذا ال outfit. اني هنا فاتحة سبلت عليه 16 وميتة حر. أنا صح fashion stylist وكلش perfect لما أنسق اللبس للعالم، بس مرات النفسي ما أعرف أنسق، مثل الشخص اللي ينصح العالم بس ما يعرف شلون يتعامل ويا مشاعره وينصح نفسه ويطلع روحه من المواقف. okay، فأحتاج مساعدتكم، ألبس الجنطة البيجية لو الأحمر لو الأسود؟ قرروا واكتبوا لي على السريع حبابين.